جامعة الدول العربية صنيعة بريطانية. قبل تأسيس الكيان الإسرائيلي بمدة وجيزة، قررت القوى العالمية بقيادة بريطانيا آنذاك إنشاء جامعة الدول العربية. تعد الجامعة العربية بحق وليدة أفكار السياسيين الإنجليز في أربعينيات القرن العشرين. ففي 24 من شهر شباط من عام 43 و900 وألف ألقى وزير الخارجية البريطاني أنتوني إيدن خطابا في مجلس العموم قال فيه إن الحكومة البريطانية تنظر بعين العطف إلى كل حركة بين العرب ترمي إلى تحقيق وحدتهم الاقتصادية والثقافية والسياسية. فتلقى ذلك مصطفى النحاس رئيس الحكومة المصرية التي كانت تخضع للاحتلال البريطاني، وتشاور مع الحكومات العربية لاستطلاع آرائها في موضوع الوحدة. واستمرت الاجتماعات والتحضيرات بين 7 دول عربية إلى أن تمخضت عن توقيع ميثاق جامعة الدول العربية من قبل مندوبي الدول العربية في 22 من شهر آذار عام 45 و900 وألف. وتحول هذا اليوم من كل عام عيدا سنويا لجامعة دول البلاليص البائسة. وهكذا جمعوا هذه الدويلات ال7 وقالوا إنها تكون جامعة الدول العربية التي تجمعهم سوريا وتوحدهم ظاهريا. والمثير للدهشة حقا أن 6 من هذه الدول تحيط بفلسطين، وهي مصر والعراق وسوريا ولبنان والسعودية والأردن. والدولة السابعة هي اليمن، تم ضمها من أجل مضيق باب المندب، وهو المنفذ البحري الوحيد لفلسطين المحتلة إلى أفريقيا. وبذلك أصبح من السهولة بمكان السيطرة على أعضائها وكل قرار يصدر عنها، وحتى يتسنى لبريطانيا تسليم فلسطين في طبق من ذهب لاحتلالها. لقد اعتمد الإنجليز في إنشاء الجامعة العربية على فكرة القومية العربية، تلك الفكرة التي استخدمتها بريطانيا والدول الأوروبية كأداة هدم ومعول تحطيم لكيان الدولة العثمانية الإسلامية بوصفها آخر دولة خلافة إسلامية. وبدأت الشرارة القومية بالثورة التي أطلقها الخائن الحسين بن علي شريف مكة ضد الدولة العثمانية بدوشيه وتخطيط وإسناد من بريطانيا. وفي هذا يقول الضابط الإنجليزي لورنس العرب، وهو القائد الحقيقي للثورة العربية في الحجاز، في كتابه أعمدة الحكمة ال7: لقد كنت أؤمن بالحركة العربية إيمانا عميقا، وكنت واثقا قبل أن أحضر إلى الحجاز أنها هي الفكرة التي ستمزق تركيا شذر مذر. وهكذا أصبحت جامعة الدول العربية صنيعة الإنجليز المتحدث الشرعي الوحيد للعرب. لقد كان من ضمن أهداف الغرب من تأسيسها إجبار القادة العرب على قبول وتكريس معاهدتي سايكس بيكو وسان ريمو، وهما معاهدتان دمرت بهما وحدة البلدان العربية. وهكذا فإن الغرب لا يختار فقط حلفاءه، بل أيضا خصومه من العرب الذين روضهم وأجاد تربيتهم لمواجهته فيما بعد في مسرحية هزلية لا تنطلي على عاقل. وخير شاهد ما حصل في حرب فلسطين عام 48 و900 وألف بشهادة البطل المجاهد المسلم عبد القادر الحسيني، الذي أعلن للعالم خيانة الجامعة العربية لفلسطين حين أرسل لهم: نحن أحق بالسلاح المخزن من المزابل، إن التاريخ سيتهمكم بإضاعة فلسطين، وإنني سأموت في القسطل قبل أن أرى تقصيركم وتواطؤكم. ولما عاد إلى القسطل وبدأت ذخيرته في النفاذ، أرسل رسالته الأخيرة إلى الجامعة العربية: إني أحملكم المسؤولية بعد أن تركتم جنودي في أوج انتصاراتهم دون عون أو سلاح. يمكنكم الآن دعم قناتنا عبر موقع باتريون من خلال الرابط الذي سيظهر لكم الآن على الشاشة، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب.